لبن العصفور، هل هو موجود فعلا في الحقيقة؟ أثار مفهوم لبن العصفور اهتمام الكثيرون على مر السنين، وأثار جدلا ونقاشا حول وجوده على أرض الواقع. وقد استحوذت فكرة حليب الطيور على خيال الناس في جميع أنحاء العالم. يمكن إرجاع أصول مفهوم لبن الطير إلى الفولكلور اليوناني القديم، حيث تم استخدامه للرمز إلى شيء رائع بعيد المنال. تعود الأسطورة المحيطة بحليب العصفور إلى أصول قديمة، ووفقا للقصة التي رواها الروماني هايجينوس في بويتيكون أسترونوميكون، يعتقد أن الحليب يأتي من الإلهة أوبس. وعلى الرغم من الطبيعة الخيالية لهذه الحكاية، إلا أنها استمرت عبر العصور. أظهرت الدراسات أن فراخ الحمام المحرومة من حليب المحصول تظهر معدلات نمو وبقاء ضعيفة، مما يسلط الضوء على أهمية هذا الإفراز المتخصص في تطور الطيور. إن تبديد الخرافات والمفاهيم الخاطئة المحيطة بحليب العصفور أمر ضروري لفصل الحقيقة عن الخيال. وعلى عكس الثدييات، تفتقر الطيور إلى الإنزيمات اللازمة لهضم اللاكتوز، مما يجعل استهلاك الحليب غير ممكن بالنسبة لها. لكن بعض أنواع الطيور يمكنها إفراز الحليب من أجل إطعام صغارها، ولكن يتم إفراز من خلال المعدة، وبشكل خاص من الحويصلة أو المري، وهي جزء معدل من الجهاز الهضمي وعضو تخزين مؤقت للغذاء. ولكن هذا الحليب لا يمكن الحصول عليه، بل هو فقط لتغذية صغار الطيور مباشرة. لبن العصفور الذي يفرز بداخل الأمعاء يتكون في الأساس من مادة عالية التركيز، تحتوي على سكريات وبروتينات والدهون اللازمة لنمو الطيور الصغيرة. وبالتالي فإن مفهوم حليب العصافير، على الرغم من انغماسه في التاريخ والفولكلور، يفتقر إلى الإثبات العلمي. ومن خلال استكشاف أصوله وتحليل الأدلة العلمية وتبديد الأساطير، يمكن تحقيق فهم شامل لحليب العصفور، حيث جاذبية هذه الفكرة الغامضة لا تزال تأسر العقول، مما يدفع إلى مزيد من الاستكشاف والتحقيق في عالم بيولوجيا الطيور الرائع.